الناس كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة واحوالكم بخير. ومهم انا حطيت لكم الفيديو اللي قبل من هذا، حطيت لكم التقديه ديال رمضان، ودابا غادي نوريكم داكشي اللي عندي في ال stock البنات. هادشي غير باش نوريكم ال stock اللي عندي والكماله ديال المهم واش كملت الكرتونه ولا ما كملتهاش. ها هو ال stock البنات عندي هنايا، ها نتوما عندي كما قلت لكم عندي مطيشه ديال الحك، ها هي عندي هنايا داك الشامبينيو، ها هو عندي هنايا، هانتوما كتشوفوا هنايا كان باقي عندي واحد ال signal هنايا، عندي هنايا سميتو هذا سكينجبير، عندي هنايا الخرقوم بلدي، عندي هنايا البزار، هانتوما عندي هنايا دايرة هنايا هاد الخميره هنايا عندي هنايا هذيك داك مطيشه سوليس، عرفتي لقيتها هذيك التقديه اللي حطيت لكم ديال رمضان، لقيتها دايرة 10 دراهم، وانا كنت كنشريتهم هادو، غير كاينه اللي شريتها ب 7 دراهم وكاينه اللي شريتهم بجوج ب 12 درهم. ها هما، ها نتوما، ها هما عندي في ال stock. ها هنا عندي الخمارات، ها نتوما داكشي ديال ال stock ديال رمضان. عندي هنايا داك اتاي اللي قلت لكم، ها هو عندي هنايا اتاي، يعني كرطون رمضان رانا كملتها دابا البنات، الحمد لله والشكر لله. دابا ما غادي نحتاج حتى شي حاجة نشريها. ها نتوما عندي هاد، واخا غنشريو شي حوايج باقي غادي نشريو شوية ديال الدجاج، تيقرب رمضان شوية الدجاج شوية اللحوم التمر هذاك الشيء كامل باقي غنشريو. ها نتوما عندي هادو جوج من هنايا، ها نتوما شوفوا شحال عندي بهادو، ها هما، ها نتوما، ها هما باش نطولش عليكم الفيديو البنات باش كيجيوش طوال. ها نتوما ها هي مطيشه اللي عندي هنا. عندي البنات عندي هاد maïs استعملت وحده وبقاو عندي هنايا جوج. هانتوما عندي هنايا الصابون، عرفتي الصابون بشحال لقيتو البنات هاد الشهر هذا اللي حطيت لكم التقديه ديال رمضان، قسما بالله لقيتهم دايرين ليه 20 درهم. هانتوما كان من 16 درهم، كان بعض المرات غير ب 14 درهم، والله العظيم الى 20 درهم والصرف. هانتوما عندي هنا، ها هي عندي هاد عاوتاني، عندي هاد الذرة هادي maïs اللي كان شايط ليا عاوتاني من واحد المرة. عندي هذا عاوتاني هذا الشامبينيو عاوتاني كان عندي في ال stock مشحال هادي، راه باقي فيه la date ما وافياش. عندي هنايا ها نتوما vanille، عندي هنايا البنات ها هي سنيده، ها هي عندي عاوتاني ها هو الصابون عاوتاني باقي عندي هنايا في ال stock، ها هو، ها نتوما، ها ال stock ديال الصابون، ها شفتوا، ها نتوما عندي هنايا واحد ال paquet ديال الكسكسو، ها هي. دابا نرجع هادشي. عندي هنايا ها نتوما ها هي باكية سنيده اخرى في ال stock، عندي باكية سنيده اخرى ها هي في ال stock، لاننا في رمضان كنحتاجو سنيده بزاف، لاننا كنستعملو سميتو كنستعملو العصائر والتحليات وداكشي، يعني كنحتاجو بحال هكا. عندي هنايا اتاي ها هو وريتكم ديال السلطان. عندي هنايا جوج قوالب ديال السكر ها هما. عندي هنايا ها نتوما باش ما نبقاش نجبد البنات بزاف، عندي هنايا ها نتوما اوني، ها هما جوج paquets ديال اوني. عندي ها هو اللي قلت لكم الفرماج، ها هو ديال La Vache qui rit، ها هو فين هو باقي، ها نتوما. عندي هنايا الملحة، عندي هنايا ها نتوما الشامبوان، ها هو فين هو باقي عندي حتى هو في ال stock. عندي هاد ديك حليفات كنت شارياهم، عندي الخل راه هو في ال stock، ها هو السطل، ها هو شفتوما البنات، ها نتوما ال stock باش كنقول لكم ال stock مزيان. ها نتوما عندي هنايا في ال stock، عندي هنايا هاد بصاره ديال الجبانه، عندي هنايا اللوبيا، عندي هنايا كسكسو. ها نتوما ملي كنلقى promotion كسكسو البنات كنشري. عرفتي دابا عرفتي شحال لقيتو عاوتاني كسكسو هاد الداليه هادي، لقيتها حتى هي دايرين لها 14 درهم، وانا كنت خديتها رخيصة هي وهاد مستر شاف، ها هو هما عندي ثلاثة هنايا. عندي هنايا هاد سميتو هادي حتى هي شايطه عندي هنايا في ال stock. عندي هنايا هاد كاوبيل كنت وريت لكم شحال هادي، بقات عندي هاد واحد الحكيك هنا ديال لاطول. عندي هنايا الشعرية الصينية هي حتى هي عندي في ال stock. عندي هنايا هانتوما عندي هنايا واحد القرعة ديال الخل، عندي هنايا ال flan ها هو، يعني انا كاع ما غاديش نحتاج كاع ال flan نشريه. عندي هنايا البنات ها نتوما الخمارات، ها نتوما الخمارات باشكال وانواع، هي الطاسه عندي عامرة ها هي. عندي عاوتاني ها هي طاسه اخرى ديال الخمارات، هانتوما شاركتها معكم شحال هادي بال stock. عندي هنايا الثومه البنات، ها نتوما عندي الثومه هنايا، وعندي واحد باقا عندي الثومه. عندي هنايا العسل، هنايا عندي العسل هنايا، هذا راه العسل الحر، هذا عسل الحر ديال الازير. ان شاء الله بحال هكا في رمضان نبقاو نديرو به شوية ديال البغرير، شوية ديال البطبوط الملوي. هذا عسل حر، لان كتعرفوا في رمضان ما يمكنناش نستعملوا العسل السكر بحال هكا في البغرير والبطبوط وداك الشيء والمخمرات. ها هو هذا راه عسل الحر ديال ازير هذا. والعسل الاخر العادي راه هو عندي، غير هو عندي دابا في البلاكار اللي كنت شاركت معكم شحال هادي ديال الشباكيه وداك الشيء، راه هو عندي في البلاكار، سمحوا لي نسيت ما جبتوش. وعندي هنايا واحد القرعة ديال جافيل حتى هي مخبياها، وهذا الشيء اللي كاين. وعندي هنايا ها هي الشعرية الصينية البنات اللي قلت لكم حتى هي كانت باقا عندي في ال stock في هاد الطاسه، ها هي شفتوها. وصافي، وهذا الشيء اللي كاين البنات، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونكون كملت معكم الكرتونه رمضان. اما التقديه اللي حطيت لكم ديال رمضان راه هي حتى هي راه غادي نزيدها في ال stock، لانني عندي الفرماج غنديرو في الثلاجة، عندي الزبدة غنديرها في الثلاجة، عندي داك موتزاريلا حتى هي غنديرها في الثلاجة، الفرماج، الطون وداك الحوايج، الحمص، داكشي راه حتى هو غادي نديروه هنايا في ال stock. وصافي، وهذا الشيء اللي كاين باش ما نطولش عليكم الفيديو. كنتمنى رمضان يدخل عليكم بالصحة والعافية، وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.